Salam alaikum. اليوم غادي نشوفوا une nouvelle séquence concernant le virement comptable. Donc, comme définition, le virement est une opération comptable qui consiste à faire passer une somme d'un compte à un autre compte. Donc, le virement هو أنني كندير تحويل ديال واحد المبلغ مالي من واحد الكونت لواحد اوتر كونت. دونك مثلا في واحد لوبيراسيون ديال دونك بيع وشراء. دونك هذاك لو كليون ملي كيبغي يخلص لو فورنيسور ديالو كنعرفوا ان كاين بلوزيور مويان دو بيمون، يعني عده طرق باش اننا نخلصوا هذاك لو فورنيسور. كاين مثلا يا اما تخلصوا اون اسبيس، يا اما تخلصوا مثلا باغ شيك، اما تخلصوا مثلا باغ ليتر دو شونج، ولا نقدر نخلصوا باغ فيرمون كونطابل. دونك هاد لو فيرمون كونطابل ولا لو فيرمون بانكير هو انني كنعطي لوردر لا بنك ديالي اللي فيها الحساب ديالي، وكنعطيهم الاذن انهم يحولوا هذاك المبلغ ديال لوبيراسيون. دونك كنقول لهم مثلا انهم يحولوا واحد المبلغ اللي هو دونك على حساب لا دوموند ديالي، واش 5000 درهم 10000 داك المونطون ديال لوبيراسيون، وندوزها لواحد لوطخ كونت باش انني ندير لو ريغلومون ديال لوبيراسيون ديالي. كاين ان لو فيرمون بانكير نقدر نديرو انا كشخص يكون عندي واحد دو كونت ديفيرون، وبغيت نحول الفلوس من الكونت الاولاني للدوزيام كونت. دونك فكتسمى هذيك لوبيراسيون ديال ترانسفير دارجون اللي كنسميوها فيرمون بانكير. ولا دونك هذوك لي دو كونت يقدروا يكونوا عند لا ميم بنك ولا مثلا دو بنك ديفيرونت بور لا ميم بيرسون. يعني انا كشخص واحد عندي دو كونت ديفيرون، بغيت ندير واحد لا باساسيون ديال اون سوم دارجون كتسمى فيرمون بانكير. ولا انني كندير دو بيرسون، كاين واحد لا بيرسون ا و بيرسون بي، دونك هذاك لا بيرسون ا بغى يخلص لا بيرسون بي، كاينه واحد لا ميثود ولا موين دو بايمون اللي هو فيرمون بانكير. قلنا انه كيمشي لا بنك يعطيهم لوردر انهم باش يديروا ترانسفير ديال هذيك لا سوم دارجون. دونك ناخذ كاكزامبل l'entreprise vend des marchandises à crédit au client Saïd. Le comptable a débité par erreur le client Saad montant ديال 8000 درهم. دونك هذا ليكزامبل كيقول لنا دونك النص الاولاني ديال ليكزامبل اللي هو اون اوبيراسيون اللي هي اوردينير يعني عاديه، دونك تعودنا عليها. كنسجل 8000 درهم في الكريدي ديال الكونت فون دو مارشانديز، وكنديبيتي لو كونت سعيد ب 8000. دونك هنا قال لنا ان لو كونطابل ديال لونتربريز دار واحد ليغور اللي هو في عوض انه ما يحط 8000 في لو ديبي ديال لو كونت سعيد لو كليون سعيد، دونك حطو في لو كليون سعد. لو مونطون قلنا هو 8000 درهم. دونك لوبيراسيون اللي دار لو كونطابل واللي ارتكب فيها ديك ليغور هي هذه. دونك هنا في عوض ما يكون لو كليون سعيد دار انه لو كليون سعد. دونك باش حنا نصحوا هاد ليغور اللي دار، خاصني اولا نانولي هاد 8000 اللي كاينه في لو كونت كليون ديال سعد، نهزها من هنايا ونحطها في لو كونت كليون اللي هو سعيد. Donc, la rectification de l'erreur par virement comptable. Donc, أنا باش نهز قلنا هذاك لو مونطون من لو كونت ديال لو كليون سعد اللي هو هذا. دونك عندي في لو ديبي 8000، خاصني نحط واحد لو مونطون، نزيد واحد لو مونطون في الكريدي ديال لو ميم مونطون 8000 باش يولي توتال دو ديبي ايغال توتال دو كريدي. دونك سولد نول كنسميه انه سولد نول. دونك كيتانولا ليا لو كونت ديال سعد، كنهز هاد 8000 هادي اللي حطيتها في الكريدي باش نانولي هذاك الخطا اللي درنا، وكنهزها فوالا هما لي فلاش وكنحطها في لو ديبي ديال لو كليون سعيد. دونك درت واحد ترانسفير دارجون من لو كونت كليون ديال سعد للكونت كليون ديال سعيد. دونك هذا كيتسمى ان فيرمون كونطابل، هو كيمكنني دونك
من دونك من لي كاركتيرستيك ديالو انه كيمكنني باش ندير لا ريكتيفيكاسيون ولا التصحيح ديال لي زيرور كومي بار لو كونطابل. دونك قلنا ترانسفير دارجون من واحد الكونت ان اوتر كونت، دونك كنسميوها فيرمون كونطابل. Donc, l'utilité du virement comptable. Le virement comptable présente plusieurs utilités. Il permet la rectification des erreurs، يعني كأنه كنقدروا نصحوا به دوك الأخطاء بحال هذا المثال اللي شفنا. Il permet l'enregistrement d'un ordre de virement chez l'exécutant. Donc, ملي هذاك l'ordre de virement، donc ملي لو كليون كيطلب من لا بنك ديالو انها دير واحد ترانسفير دارجون، فراه كتسجل ليا واحد ان اوردر دو فيرمون. دونك هذا كيشكل ليا كوم واحد لو مويان دو غارونتي، يعني اداه اللي كتضمن ليا بانني خلصت هذاك لو فورنيسور، دونك par l'ordre de virement. Il permet la division d'un compte. Donc la division d'un compte بحال هادو، دونك ما كنبقاش نتعامل مع لي كريونس كليون كاملين، دونك كندير كل كليون كناخذو بوحدو، و يقدر يدير ليا il permet le regroupement des comptes. Donc la rectification des erreurs هو l'exemple قلنا اللي شفنا l'enregistrement d'un ordre chez la banque. Dans ce cas, la banque reçoit l'ordre de son client de virer une somme de son compte. Donc la banque كيجيها واحد الامر من لو كليون ديالها باش انها دير تحويل ديال واحد المبلغ مالي من الكونت ديال لو كليون لواحد الكونت ديال اوتر بيرسون ابيلي لو كريونسي، دونك داك المستفيد من هذيك لا سوم دارجون. اكزامبل، دونك علي دوا 10,000 درهم احمد، يعني علي خاصو يخلص واحد المبلغ ديال 10,000 درهم لأحمد. Ils ont tous les deux un compte dans la même banque. Donc بجوجهم عندهم les comptes ديالهم في la même banque. Donc علي دون باش ان علي يخلص ديك لوبيراسيون ديالو، قلنا il donne un ordre de virement à la banque باش انها دير واحد لو فيرمون، دونك دو فيغي لا سوم اللي هي 10,000 درهم من الكونت ديالو للكونت احمد. دونك هو اللي كيعطي لا بنك ديالو ان اوردر باش دير واحد لو فيرمون ديال اون سوم دارجون. دونك شنو طلبوا منا في هذا ليكزامبل؟ باسي ليكريتور دو فيرمون شي لي كليون دو لا بنك. دونك هنا بالنسبه لو كليون عالي خاصنا ناخذوا لو مونطون 10,000 درهم من لو كونت ديالو، يعني غنسجلو في الكريدي حيت هو لا سورس ديال لوبيراسيون. هاد لو مونطون غندير ليه ترانسفير فيغ لو ديبي ديال لو كونت بانكير ديال احمد. دونك هاد لوبيراسيون قلنا كتسمى لو فيرمون بانكير. بالنسبه لا ديفيزيون دان كونت، cette opération permet de scinder un compte en deux ou plusieurs comptes. Comme exemple, le compte mobilier et matériel de bureau se présente ainsi. Donc, mobilier et matériel de bureau, اللي هو واحد الكونت اللي donc كيجمع واحد l'ensemble d'opérations, واحد l'ensemble des comptes. Donc عندنا لو بيرو، عندنا لا ماشين ا écrire، عندنا اورديناتور، عندنا امبريمونت. دونك بالنسبه لو فيرمون كونطابل كيقدر يدير ليا لا ديفيزيون ديال هاد لو كونت جلوبال اون دو او بليزيور كونت. دونك بالنسبه لهاد لو مونطون ديال لو بيرو 10,000 درهم دونك غنسجلو في لو كونت بوحدو اللي هو موبيليي دو بيرو. دونك هذا سي ان ترانسفير دو سوم من هاد لو كونت اللي هو جلوبال ديال موبيلي ماتيريال بيرو فيغ هاد لو كونت ديفيزيونير اللي هو موبيلي دو بيرو.
بالنسبة للماتيريال انفورماتيك هو كاين اورديناتور زائد لامبريمونت. دونك هادو بجوج كيشكلوا ليا سكون ابيل لو ماتيريال انفورماتيك. دونك 47000 درهم بار ندير ليها بار فيرمون. دونك و ماتيريال دو بيرو هي هاد 3000 اللي بقات. بالنسبة للregroupement des comptes, cette opération permet de regrouper dans un seul compte les différents comptes. Donc, exemple, le matériel immobilier du bureau présente les sous-comptes suivants. Donc, هادو بجوج. Donc, هاد الشيء اللي غندير هنايا هو العكس ديال لوبيراسيون اللي درنا الفوق. يعني كيكون عندي واحد لو كونت اللي هو كيجمع ليا واحد بليزيور كونت ديفيزيونير كندير ليهم لا ديفيزيون. وكاينه لا كونتر بارتي اللي هي كيكونوا هما سون ديفيزي وكندير لهم لو غروبمون كنجمعهم في واحد امام كونت اللي هو موبيلي اي ماتيريال دو بيرو. دونك غادي نجمع لو مونطون ديال 100000 درهم ونجمع المونطون ديال 50000 درهم ديال ماتيريال انفورماتيك وغادي نلقى 150000 درهم 150000.